السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديده في اطار البريباراسيون ديال الكونكور. لاحظت بزاف انه كيوصلوني دي ميساج على وديت الكونكور ديال لانسا، واقترحت عليكم اليوم الكونكور ديال 2015. غادي نبداو باول تمرين، ولكن قبل من هادشي غادي نوريكم كيفاش كيتحط الكونكور ديال لانسا. دونك بالنسبه للمات ها كيفاش كيتحط، دونك كيتحطوا اسئله بحال هكذا وكيتحطوا الاختيارات. ولكن هو بالنسبه للكونكور ديال لانسا كيكون ممنوع عليك انك تستعمل الكالكولاتريس، وبعض المرات كيكون شي حساب اللي كيكون يعني متقارب، مثلا 0.54 0.40. الا ما كانتش هذيك الكالكولاتريس بعض المرات تقدر تختار. داكشي علاش من المحبذ في لانسا انك تجاوب على داكشي اللي انت متيقن منه. شتي الا جاوبتي على تقريبا 8 ديال الاسئله ولا 7 ديال الاسئله في المات، وشي جوج اسئله وثلاثه ديال الفيزيك، لان الفيزيك شويه كيتحط صعيب وسورتو انه كيتحط بالفرنسي، دونك تقدر تجيب لانسا في ليست برينسيبال. حيتاش بويسك الكونكور كيتحط صعيب، دونك الامكانيه ديال انك تقبل في الكونكور كتكون عاليه جدا مقارنه مع ان كونكور الا تحط سهل. دونك نبداو بسم الله باول تمرين. غادي نخدموا كل فيديو غنخدموا فيها بارتي. دونك اول سؤال غادي نبداو به هو هاد لاصوم. غادي نخرجوا هاد لاصوم وعطيونا اختيارات. دونك بالنسبه للاصوم كما شفتوا فين ما تشوفوا لاصوم غادي تفكروا الحدانيه ديال نيوتن. دونك اول سؤال Q1. Donc la somme, 1/2, la somme de k est égale à 0 jusqu'à 12, c'est k 12 moins 34 est égal. Donc بالنسبة لا somme كنت وريتكم واحد لا somme هي ملي كتكون عندك CN0 plus C1N plus C2N حتى ل C plus NN. هذه دائما كتساوي لي حدانيه نيوتن اللي كتساوي لي 2 على بيسانس ان. دائما الا شفتوها بحال كذا هذه حدانيه نيوتن. هي في الحقيقه الحدانيه ديال نيوتن ها كيفاش كتكتب ياك، ولكن بما ان ها نوريها لكم بعدا. هي لا سوم دو k est égale à 0 jusqu'à n c'est nk a k c'est kn a k fois b à la puissance n moins k. هذه كتساوي ليا المتطابقه الهامه a plus b à la puissance n. وبما ان عندنا هنايا a هي 1 et b هي 1، دونك غادي تكون a plus b هي 1 plus 1 c'est 2 à la puissance n. دونك باينه منين جات هاد 2 على puissance n. دونك هذه هي العلاقه الاصليه ومنها خرجنا هذه. دونك بلا ما تبقى تخدم بهذه، الا بانت لك ديريكتومون لا سوم ديال سي مثلا كان ولا الى اخره غادي تخدم بهذه ديريكتومون. دونك غادي ندوزو. اذا لا سوم ديال هذه اش غتساوي ليا سي 1/2 2 à la puissance n. هنايا شناهي هي 12 من k est égal à 0 jusqu'à 12. donc 2 à la puissance 12 moins 34. دونك هنايا غادي هذا غادي نبسطوا هاد الكتابه سي 2 à la puissance 12 11 fois 2 moins 34. دونك غنختزلوا بجوج 2 à la puissance 11 moins 34. دونك بما انكم ما عندكمش الحق انكم تستخدموا الكالكولاتريس، اذا غادي تخدموا بالكالكول عادي، يعني ديال عقلكم، عمليات حسابيه. انا في الحقيقه ما عنديش شي طريقه ديال الحساب، ما كايناش في الحقيقه واحد الطريقه يعني اولا شي ميثود باش كتحسب دغيا ولا كتحسب داكشي صحيح. انا ما نكذبش كنت كنخدم غير بعمليات سهله باش ما نخطاش. كتخاف انك تخطا وتمشي لك السؤال سورتو الا كنتي عارف الجواب ديالو. كنت كنخدم يعني عمليات غير داك القسمه والضرب عادي جدا. دونك مثلا 2 على بيسانس 10 2 على بيسانس 11 غنرجع هي 2 على بيسانس 10 و 2 على بيسانس 10 هي فوا 2. دونك و 2 على بيسانس 10 هي 2 على بيسانس 5 لو تو على بيسانس 2 فوا لو 2. وغادي نحسب 2 على بيسانس 5 باش نسهل عليا الحساب. c'est 2 à la puissance 2 fois le 2, fois le 2. Donc le tout à la puissance 2. Donc c'est 4 fois 2, c'est 4. Donc, là. Donc c'est 2 à la puissance, c'est 2 à la puissance 2 fois 2 à la puissance 2 fois le 2. هذه à la puissance 5. Donc غتبقى ليا في واحد le 2 هنايا. Donc 2 à la puissance 2 c'est 4, 4 fois 4 c'est 16, 16 fois 2 c'est 32, 32 fois le 2. Donc هذه 2 à la puissance 5 غادي تعطيني 32. دونك هنايا نسيت واحد à la puissance 2. دونك 2 à la puissance 5 كما قلت لكم غتعطينا واحد لو 32. et le 32 à la puissance 2 غتبقى فوا واحد لو 2 هنايا. دونك غادي نحسب هذه، غادي ندير الضرب يعني 32 فوا 32 فوا 32 غادي تعطيني 1024. دونك ديروها نتوما فوا لو 2 غتعطيني 2048. Donc, fois le c'est ça. Donc, c'est 200
38 moins 34. Donc, c'est 248 moins le 34 غادي تعطيني 214. هذا هو الجواب ديالنا. دونك كما كتشوفوا هو هذا. ندوزو للسؤال الثاني. قال لك quel que soit n appartenant à n étoile, la somme de i est égale de i compris entre a et n et j compris entre a et n du minimum ديال i et j. دونك هنايا يعطيوكم بزاف تاع على السوم. كما قلت لكم ان اي تمرين كتلقاو فيه n اولا المتغير n، فباش تسهلوا عليكم الحساب كتعوضوا بواحد القيمه ديال n وكتحسبوا. داكوغ. دونك غادي ندوزو للسؤال الثاني Q2. قال لك la somme de i compris entre a et n et j compris entre a et n minimum ديال اي جي. دونك كما قلت لكم هنايا غادي نعوضوا n اولا غنعطيو ل n قيمه مثلا 3 هي اصغر قيمه. المهم دونك سي ايغال على المينيموم. دونك المينيموم كنثبتو وحده، يعني كنفيكسيو وحده، كنفيكسيو مثلا اي وكنحركو جي. دونك 1 2 1 a pardon plus le minimum c'est la somme. donc le minimum ديال 1 2 donc هنا كتغير ليا جي كنفيكسي اي plus le minimum ديال 1 3. donc هذه طريقه شويه اللي نقدروا نقولوا انها ماشي بليده، وانما باش تعطيك جواب اللي هو صحيح. يعني ما غاديش تمشي تقدر مثلا هنايا تعمل بلا الصوم ديال اي. المهم كاينين شي تعقيدات، ولكن ما نكذبش انا ما كانش عندي العقل ديال داكشي. دونك كنمشي لاسهل طريقه باش نتلاقى الجواب. دونك هنايا المينيموم ديال 2 1. دونك هنايا عاوتاني عطيت الجوج، عطيت الاي جوج وكنفيكسي عاوتاني اي وكنحرك جي بلس المينيموم ديال 2 3 بلس لو مينيموم عاوتاني غندوز الاي تيغال 3 3 1 بلس لو مينيموم ديال 3 2 وكنغير جي كما قلت لكم بلس مينيموم تاع 3 3. دونك المينيموم ديال 1 1 سي 1، le minimum ديال 1 2 c'est 1, le minimum ديال 1 3 c'est 1, minimum ديال 2 1 c'est 1 plus le 2 plus le 2 plus le 1 plus le 2 plus le 3. هنايا الا جمعت هادي شنو غنتلاقى 14. دونك هاد المجموع هذا غيعطيني 14. من بعد كما قلت لكم شنو كنمشيو نديرو، كنهزو الحلول وكنعوضوا فيهم وكنشوفوا شكون اللي غادي تعطينا الاجابه الصحيحه اللي كتساوي ليا هاد لا صوم هادي. دونك الا جينا لا دونك اش كتساوي لنا n فاكتور دو n بلس 1 فاكتور دو 2n بلس 1 sur 6. دونك et b est égal à n facteur de n plus 1 sur 3 et C كتساوي ليا n facteur de n plus 2 sur 3 et D كتساوي ليا n plus 1 facteur de n plus 2 sur 6. إلا جيت عوضت في A غنتلاقى 14، إلا جيت عوضت في B غنتلاقى 4، إلا جيت عوضت في C غنتلاقى 5. دونك نتوما ديروا التعويض وغيبان لكم 20 sur 6. المهم نتوما ديروا التعويض بوحدكم وغتلقاو هاد الاجوبه. دونك من هنا كيبان ليا ان هذا هو الجواب الصحيح. دونك كنت كنصور تلاقيت راسي ما كنصور حتى شي حاجه، حتى كملت لكم لا بارتي وتلاقيت راسي ما صورتش حتى شي حاجه. دونك وصلت لهاد التمرين هذا. قال لك نكالكولون هاد لوندا على بيسونس 3. دونك ما عطاوك لابسوم عطاوك القيمه ديال لوندا وقال لك حسب ليا لوندا على بيسونس 3 وعطاوك هنايا الاختيارات بين لوندا كتساوي ليا 0 اي لوندا كتساوي ليا لو 1 اي لو 2 اي لو 3. دونك غادي نجيو غادي نحسبوا، نكتب لكم بعدا لوندا شحال كتساوي. دونك لوندا باش تبان لكم مزيان، لوندا كتساوي لا راسين كوبيك ديال 3 بلس لا راسين بلس تاع 9 بلس 125 sur 27 موان لا راسين هاد الكوبيك هذا دايز على هادي موان لا راسين كوبيك ديال موان 3 بلس لا راسين تاع 9 بلس 125 sur 27. هنايا كما كتلاحظوا الا بغينا نحسبوا لوندا على بيسونس 3 دونك غنرفع هادي على بيسونس 3، هادي كلها غنرفعها على بيسونس 3. وكما كتلاحظوا هنايا سي ا على بيسونس 3 موان بي على بيسونس سي ا موان بي على بيسونس 3. وهذه هي المتطابقه الهامه ديال 3. انا ما حافظهاش في الحلقه دونك باش كنخرجها كندير بحال هاد الطريقه. دونك كنخدم المتطابقات الهامه الثاني لانه هما اللي كنت حفظت على زعما حفظت مزيان. سي ا او كاري موان ا بي باردون دونك سي ا موان بي فوا لو ا او كاري موان 2 ا بي بلس لو بي او كاري ياك. اي من بعد كندير الضرب ديال هاد الجوج هادو. دونك سي ا لا بيسونس 3 موان
c'est a à la puissance 3 moins 2a au carré b moins plus ab au carré moins a au carré b plus 2ab au carré moins b à la puissance 3. Donc, غادي نجمع c à la puissance 3 moins b à la puissance 3 moins 3a au carré b plus 3ab au carré. هذا هو الحل ديالها. غادي نجي نطبق هذه القاعده هنايا. دونك لوندا على بيسونس 3 غنحسبها كتساوي ليا شنو؟ كتساوي ليا كما قلت لكم هذه القيمه على بيسونس 3. دونك سي على بيسونس 3 هي شنو؟ هي la racine cubique ديال 3 plus la racine ديال 9 plus 125 sur 27 à la puissance 3 moins b à la puissance 3, donc c'est moins 3 plus la racine plus 9 plus 125 sur 27 à la puissance 3 moins 3 fois a au carré. دونك هنايا شنو نقدر ندير؟ هنايا نقدر نعمل كما كتبان لكم ب a و b. دونك هذه غتساوي ليا شنو؟ غادي نمشي نكتبها لكم هنايا. دونك غنشوف فين نكتبها. دونك هذه غتساوي ليا a à la puissance 3 moins b à la puissance 3. الا عملت ب moins 3 ab ها هي غنعمل بها moins 3 ab ها هي غتعطيني هنايا اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا واحد لو a فوا غتبقى ليا واحد لو a اي هنايا غنعمل بموان. دونك سي موان غتبقى ليا هنايا لو بي ها هي. دونك كثرت الحساب غادي نبسطو سي موان 3 فوا a فوا b فوا لا racine cubique ديال 3 بلس لا racine ديال 9 بلس 125 sur 27 fois le b هي la racine cubique ديال moins 3 plus la racine ديال 9 plus 125 sur 27. et هنايا غادي نعمل عاوتاني في a moins b. donc le a هي la racine cubique ديال 3 plus la racine ديال 9 plus 125 sur 27 moins le b اللي هي la racine cubique ديال moins 3 plus la racine ديال 9 plus 125 sur 27. اي هادي غادي نجي نبسطها هنايا. دونك هادي كما كتبان لكم هادي اش غتساوي ليا؟ لا راسين كوبيك غادي تمشي ليا لا راسين كوبيك غتمشي ليا مع لا بيسونس 3. دونك غتبقى ليا 2 بلس لا راسين ديال 9 بلس 125 sur 27 موان هادي كذلك غتبقى ليا بلس 3 موان لا راسين ديال 9 بلس 125 sur 27. اي هنايا كذلك moins 3 fois هادي فوا هادي غادي نطلع غادي ندخلها لا راسين. دونك لا راسين ديال a فوا لا راسين تاع b هي لا راسين ديال a فوا b. دونك هادي فوا هادي كتبان لكم انها متطابقه هامه. هادي هي a اي هادي بلس b وهادي كتبان لكم moins a بلس b. دونك الا ضربتهم بجوج سي a بلس b فوا b moins a غتعطيني b au carré moins a au carré هي المتطابقه الهامه الثانيه. دونك غادي تبان لكم مزيان. دونك غادي نعمل هنايا b au carré هي la racine ديال 9 plus 125 sur 27 à la puissance 2 ياك moins a au carré هي moins 3 au carré. وغتبقى ليا هادي كما كتلاحظوا هاد القيمه راه هي لوندا. غادي نضربها فوا لو لوندا. هنايا اش غتعطيني؟ سي 3 plus 3 donc c'est 6. هنايا غادي تمشي لي هادي مع هادي لان متقابلان. دونك moins 3 هادي فوا هادي. دونك غيبقى لي لا راسين كوبيك ياك ديالاش هادي au carré c'est 9 plus 125 sur 27 moins 3 au carré donc c'est moins 9 fois le lambda غادي تعطيني c'est 6 moins 3 غتمشي لي هادي c'est la racine cubique ديال 125 sur 27. كثرت هاد لي بويسونس وهادشي كيتلف. دونك هادي ضروري باش نحيد هاد الجذر هذا خصني نطلع هادي على بويسونس 3 اي هادي على بويسونس 3 باش تمشي ليا لا راسين كوبيك. كما غتبان لكم هي لا راسين كوبيك ديال 125 هي 5 على بويسونس 3 اي 27 هي 3 على بويسونس 3 فوا لو لوندا. هنايا غادي نختزل غادي نحيد لا راسين مع لا بويسونس. دونك غتبقى ليا 3 فوا 5 sur le 3 فوا لو لوندا غتساوي ليا 6 moins 5 لوندا. دونك هادي لوندا على بويسونس 3 اش تعطيني. وهنايا غادي يبقى ليا شنو ندير؟ وهنا ما غيبقى ليا الا ندير انني وهنا ما غيبقى ليا الا نجي نعوض لي لوندا
اللي عندي في هاد المعادله هادي ونشوف شكون اللي غادي تكون صحيحه. دونك شكون اللي غادي تكون عباره صحيحه. دونك اول حاله هي لوندا كتساوي ليا 0. الا عوضت هنا غتعطيني 0 كتساوي ليا 6 موان 0 امبليك ان 0 كتساوي 6 وهذه عباره اللي هي خاطئه. دونك ما يمكنش. لوندا كتساوي ليا 1 امبليك ان 1 كتساوي ليا 6 موان 5 امبليك ان 1 كتساوي ليا 1. هذه عباره صحيحه. دونك كما كتبان لكم ان لوندا هي الجواب الصحيح. الا بغيتو تكملوا الاخرين غادي تكملوهم، ما بغيتوش ما تكملوهمش. دونك امبليك هنايا 2 على بيسونس 3 سي 8 موان 6 موان كتساوي ليا 6 موان 5 فوا لو 2 سي 10. هنايا غتعطيك عدد سالب دونك حتى هي عباره خاطئه. اي لوندا كتساوي ليا لو 3 حتى هي غادي تكون عباره خاطئه. 3 فوا على بيسونس 3 فاد 7 6 موان 5 فوا لو 3 حتى هي غتعطيك عباره خاطئه. دونك الجواب الصحيح ديالنا هو لوندا كيساوي ليا لو 1. غادي ندوزو لسؤال اخر. كما كيبان لكم هنايا السؤال 4 قال لك حسب لي هاد لا ليميت. دونك غادي نحسبوا لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني. نكتبها لكم هنايا. دونك لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال سينوس ان. قلت لكم هنايا واحد الحاجه، اول حاجه كديروها في لي ليميت انكم تعوضوا. دونك الا جيتو عوضتوا هنايا غتلقاو السينوس تاع بلس لانفيني. وكما قلت لكم الا تلاقيتو داخل ديال السينوس اولا الكوسينوس بلس لانفيني فديريكتومون كتفكروا في التاطير. دونك هنايا شنو هو الحل ديالنا؟ هو التاطير باش نخرجوا من هذا الشيء. دونك سي موان 1 اي هنايا لو 1 محصوره بين موان 1 اي 1. دونك هنايا غادي نقسم على 3 نضرب في 1 سور 3 نضربها في الطرفين بجوج. اي من بعد غادي تبان لكم التيوريم جوندارم. دونك غادي نرفع على بيسونس ان هادشي كله على بيسونس ان. دونك محصور بين موان هنايا بلس 1 على بيسونس 3 اي هنايا موان 1 سور 3 على بيسونس ان. وهنايا كيبقى ليا الا نحسب لا ليميت كما قلت لكم في التيوريم جوندارم شنو هو شنو هي العلاقه ولا شنو هي القاعده. الا كانت عندك واحد لو دبليو في ان محصوره بين واحد لو في ان اي واحد لو يو ان، اي كانت لا ليميت تاع هادي كتساوي ليا لا ليميت تاع هادي فديريكتومون لا ليميت ديال هادي كتساوي ليا لا ليميت تاع هادو بجوج. صافي. المهم عقلوا على هذا الرمز هذا باينه ياك. دونك غادي نجي هنايا نحسب لا ليميت تاع هادي. دونك هذا السؤال هذا راه دخلوا لكم فيه شحال من قاعده، دخلوا لكم فيه لي سويت ودخلوا لكم فيه التيوريم جوندار. دونك بزاف لي ليميت. كما كتبان لكم هنايا قلت لكم لا ليميت ديال واحد لا سويت طون فيغ بلس لانفيني ديال واحد لو كيو على بيسونس ان. كتشوفوا الحالات ديال كيو الا كان كيو محصور بين 0 و 1 اي موان بين موان 1 و 1 اي الا كان كيو صغر من واحد كبر صغر من موان 1 كبر من 1. هاد الكا هادو قلت لكم خصكم تحفظوهم. كما كيبان لكم هنايا موان 1 على بيسونس 3 راها محصوره بين موان 1 اي 1. دونك ديريكتومون لا ليميت ديال موان 1 على بيسونس موان 1 سور 3 على بيسونس ان هي شنو؟ هي 0. دونك لا ليميت هي 0. رجعوا لي فيديو الاولين راه تلقاوهم، راه درت شرحتهم لكم مزيان. دونك كذلك هذه غادي تساوي 0 علاش؟ لان 1 سور 3 حتى هي محصوره بين موان 1 اي لو 1. دونك هنايا كيبقى لينا اننا نستنتجوا ان لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال سينوس دو ان سور 3 هنايا 3 على بيسونس ان راه كتساوي ليا لو 0. اي هذا هو الجواب الصحيح. غادي ندوزو للسؤال الاخير. السؤال اللي كيقول لك كذلك حسب ليا لا ليميت ولكن ديالاش ديال لا سوم. كما كيبان لكم هنايا غادي نكتبها لكم اولا حتى هي غادي نكتبها لكم باش تبان لكم. دونك لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال لا سوم ديال كا ايكال 0 2 جوسكا 2 بلس 1 ديال 1 سور ان او كاري بلس كا. هنايا باش تسهلوا عليكم الحساب كما كيبان لكم ان عندكم ان اي كا دونك جوج تاع المتغيرات. ما يمكنش تحسبوا لا سوم اولا لا ليميت ديال جوج تاع المتغيرات. دونك خصكم تهناو من وحده. كيفاش غتهناو من وحده؟ عندكم كا كما كيبان لكم غادي تفكروا ليا في التاطير. دائما التاطير راه كيحل المشاكل. دونك محصور بين 0 و 2 بلس 1 ها هي. اي غادي نجي ندير التاطير. دونك غادي نكتب هادي نزيد ان او كاري. دونك هنايا 2 بلس 1 بلس ان او كاري هادي كتبان لكم بلي متطابقه هامه محصوره بين 1 سور ان بلس 1 او كاري اي 1 سور ان او كاري. غادي نضرب في لو ان. دونك ان سور n au carré plus le k محصورة حتى هي بين 1 sur n plus 1 le tout au carré et 1 et n sur n au carré اللي كتساوي ليا 1 sur n. دونك هنايا كما كيبان لكم غادي ندخلو لا سوم يعني بطريقة عادية.
Donc de k est égal à 0 jusqu'à 2n plus 1 et k est égal à 0 jusqu'à 2n plus 1 et la somme هنايا ديال k est égal à 0 jusqu'à 2n plus le 1. غيبقى لي نحسب لي هذا الصوم اللي فيها المتغير الوحيد هو لو n et هنايا كذلك لو n. دونك غادي نجيو نحسبوا هاد لي صوم هادو كما كتبان لكم. لا صوم كون k est égal à 0 jusqu'à 2n plus 1 ديال n sur n plus le 1 le tout au carré. هادي اش غادي تبان لكم هي شنو هي n sur n plus le 1 au carré. C'est n plus n plus le n sur le n plus le 1 le tout au carré plus حتى لشنو n. دونك شحال من مره غتعاود ليا عندي لا صوم هنا كتعاود ليا من 0 حتى ل 2n plus 1. دونك سي 2n عدد الحدود سي 2n plus 1 موان الحد الاول اللي هو 0 بلس 1 لو 1 ديال الحد الاخير من الحد الاول زائد 1. دونك شنو تعطيني هاد لا صوم هي شنو سي n sur n plus le 1 le tout au carré fois 2n plus le 2. شنو تعطيني غادي نختزل غادي تولي عندي هنايا غادي نعمل هنايا ب n plus le 1 اي غتعطيني 2n sur n plus le 1. ندوزو كذلك لا صوم الثانيه اللي هي لا صوم k est égal à 0 jusqu'à 2n plus le 1 ديال 1 sur le n. كذلك انايا ما عنديش ك اللي كتغير ليا دونك كتبقى تعاود ليا 1 plus le n 1 plus le n حتى plus 1 plus le n sur le n شحال من مره حتى هي كذلك 2 plus n moins 0 plus le 1 كتعطيني سي 1 sur n fois 2n plus le 2 اي غادي نعمل هنايا ب 2n plus le 1 sur le n. صافي دونك بينا. من بعد شنو غادي نجي ندير كما قلت لكم هنايا كذلك غادي تفكروا في التيوغرام جوندارم. دونك الا لا ليميت ديال هادي غتساوي ليا الا كان هاد لي ليميت هادو بجوج كيتساواو دونك لا ليميت تاع هادي غتساوي ليا لا ليميت تاع هادو بجوج. نجيو نحسبوا لا ليميت تاع هاد لي صوم هادي. دونك لا ليميت ديال quand n tend vers plus l'infini ديال 2n sur n plus le 1. دونك هنايا باينه الا جيتو تحسبوا هاد لا ليميت الا عوضتو غتلقاو شكل غير محدد. غتعملوا ب n دونك لو 1 بلس 1 sur le n. هنا راه غير عملت ب n و هنايا لا ليميت اش غتعطيكم الا عوضتو هادي 1 sur plus l'infini c'est 0 donc c'est 2 sur le 1 c'est 2. et كذلك la limite quand n tend vers plus l'infini ديال n plus le 1 fois le 2 sur le n. غنعوض كذلك بلو n غتعطيني 2 facteur de 1 plus 1 sur n sur n غادي تمشي ليا دونك ما غتبقاش هكذا. et هادي الا عوضت فيها 1 sur plus l'infini c'est 0 donc 2 fois le 1 c'est le 2. دونك بما ان لا ليميت تاع هادي كتساوي ليا لا ليميت تاع هادي وهنايا عندي كذلك التأطير فلا ليميت ديال هاد لا صوم هادي كتساوي ليا لا ليميت ديال هاد لي صوم بجوج. دونك كخلاصه لا ليميت quand n tend vers plus l'infini ديال لا صوم quand k est égal à 0 jusqu'à 2n plus le 1 ديال n sur n au carré plus k كتساوي ليا 2. اي هذا هو الجواب الصحيح. اذا كانوا هادو هما التمارين ديال هذا النهار. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا. كما قلت لكم ما يحتاجش انكم تجاوبوا على كاع التمارين ديال الكونكورات يعني ديال الكونكور سورتو ديال لانسا. علاش؟ لان الامتحان كيكون صعيب ويسوفي انكم تجاوبوا على اسئله اللي نتوما متيقنين منهم ماشي شي حاجه اللي ما متيقنينش منها باش لانه هو علاش لانه ما عندهم سيستم كنديان. دونك الا كان عندك جواب خطا غادي ينقصوا لك واحد لو موان 2 واللهم نتايا تاكد من الجواب وتحط الجواب اللي صحيح وتربح النقاط ولا يتنقصوا لك نقاط. دونك داكشي علاش كنت كنقول لكم ديما جاوبوا على الاسئله اللي عرفتوا ليها ماشي بالضروره تجاوبوا على كاع الاسئله. كيكفي انكم تجاوبوا على 3 ولا 4 ولا 5 الاسئله على حساب داكشي اللي فهمتوا. وراه حتى اللي في لي ليست داطونط راه كيتهزوا الناس ماشي ما كيتهزوش. دونك راه كيتهزوا راه بعض المرات كتوصل حتى 3000 حتى 300 ولا 400 ولا 500. المهم على حسب كل عام وعلى حسب الكونكور تاع كل عام كذلك. دونك كان هذا هو الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا. نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. الله يعاونكم.